بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دايما يتجدد اللقاء مع حضراتكم بكل جديد وكل مفيد. النهاردة عاوز أتكلم معاكم في موضوع اتكلمنا فيه كتير، بس النهاردة أتكلم فيه بشكل غير كل مرة. الحقيقة في موضوع السمنة. زيادة الوزن أو ما يطلق عليه بالسمنة مشكلة كتير في مجتمعاتنا بيشتكي منها. السمنة كتير من الأطباء كمان، من المعالجين، من المرضى بينتابوا شعور بأن هذه المشكلة ملهاش علاج. لا، مفيش حاجة في الدنيا مستحيلة. زي ما الدهون اتكونت، زي ما المية اتجمعت وعملت هي والدهون سمنة وكيان كبير وزيادة وأحمال في الوزن وكله خايف منها. هو مش خايف منها كلام وشيء جزافي، هي فعلا حقيقة تخوف، لأن سمنة بتعني أمراض ومشاكل صحية. طيب، ما دامت هذه المشكلة في الماضي لم تكن وأصبنا بها حاليا، فأقول أن لا بد لها من علاج. زي ما الدهون اتجمعت سهل جدا إن أنا أدوبها، زي ما الدهون اتجمعت وبقت مشكلة سهل إن أنا أتخلص من هذه المشكلة وامنع تكون وتكرار هذه المشكلة. مفيش حاجة مستحيلة، وده كلام النبي عليه الصلاة والسلام بيقول: تداووا عباد الله، إن الله تعالى لم ينزل داء إلا وأنزل معه الدواء. السمنة يقال عنها أنها مرض مستقل، ويقال عنها أنها عرض لأمراض. أوضح، السمنة ممكن تكون لوحدها مرض السمنة. في مرض اسمه مرض السمنة، وهو المرض الذي يسبب الكثير من الأمراض، بل يحدث ما يسمى ببرودة الطبع. الطبع يبقى بارد. غالبا ونادرا أن نجد إنسان ذو وزن زائد جدا ونجد فيه النشاط، قليل منهم جدا. طيب، تكونت عندي دهون وتكونت مية، لأن السمنة مش دهون فقط. التعريف العلمي لمعنى السمنة هو احتباس ماء زائد داخل الجسم مع الخلايا الدهنية. لما نقول دهون ونقول مية، يبقى عندي عضوين معنيين بالمشكلة ديت. دهون المسؤول عن تكوينها أو إذابتها هو الكبد. لو كبد سليم وكويس وبيعمل بشكل طبيعي هيدوب أي دهون، حتى لو أكلت كتير، بس مش مع الاستمرارية ومع الأخطاء الغذائية. ومية المسؤول عن إضرار الماء والسوائل في جسم الإنسان الكليتين. لذلك صاحب السمنة أو المصاب بمرض السمنة نجده بنلاقيه عنده أمراض ترجع إلى سوء عمل الكليتين. السمنة بتأثر على الكليتين، بتصيبها بمشاكل، وعليه مريض السمنة في الغالب بنجد عنده أمراض السمنة اللي هي أعراض ضعف الكلى. إيه أعراض ضعف الكلى؟ الكلى لما تضعف يحصل عنده ممكن ضغط مرتفع، مع التكرار ممكن يصاب الإنسان، لو كان مصاب هذا الإنسان بسكر لأصيب بفشل كلوي. فنجد أن السمنة مع بعض الأمراض بتعمل مشاكل كبيرة جوانا. يعني لو فيه سمنة وهذا المريض مصاب بمرض السكر تبقى المشكلة كبيرة. في الغالب وبنسبة كبيرة جدا هنجد أن هذا الإنسان يتعرض للإصابة بضعف وظائف الكلى، أو قد يصل به الأمر إلى الإصابة بالفشل الكلوي. طيب، ده كده المشكلة بتزيد. ضعف كبد يعمل دهون، ضعف كلى تحبس مية، زاد الوزن،
تراكمت الدهون إلى الحد الأكبر ثم الأكبر، فازدادت العلل داخل جسم الإنسان. بمعنى نجد أن هذا الإنسان عرضة لما يسمى بارتفاع معدل الدهون في الدم. وده معناه، عايزين نفهم كده، تعرف على طول إن الكوليسترول عندك هيرتفع، تعرف إن الدهون الثلاثية هترتفع. طب ده لما الدهون الثلاثية والكوليسترول يرتفع في الدم دخلنا في مشكلة. أنا مش بخوف، دي حقائق. صحتي غالية، صحتك غالية عليك جدا، وانت كمان لازم تخاف على صحتك. دائما أقول أن السبب الحقيقي وراء الأمراض، سمنة كانت أو غيرها من الأمراض، هو الإهمال. الإهمال هو الطامة الكبرى لإصابة الإنسان بالكثير من الأمراض. ما فيش إنسان بيجي في يوم وليلة ويلاقي نفسه بقى تخين، ما لقاش نفسه وزنه زايد 20 30 40 إلى ما شاء من الأرقام. طيب بقوم من النوم أو مع الأيام باجي ألبس القميص، باجي ألبس البنطلون، بتيجي تلبسي العباية، بتيجي تلبسي البلوزة، بتيجي تلبسي فستانك، بنلاقي المقاس بدأ يصغر على جسمنا. ده دليل وعلامة بتقول أن هناك مشكلة لابد أن نقف لها، نوقفها، نحجمها. هذه المشكلة تجر بجانبها الكثير والكثير من المشاكل. السمنة تدخل الإنسان في أمراض مختلفة تؤثر على الإنسان من الشعر للقدم. السمنة تؤثر على تساقط الشعر، السمنة تؤثر على تساقط الشعر. ليه؟ زيادة مستوى الدهون في الدم يمنع الشعر من أخذ حقها من المواد الغذائية في تيار الدم. بمعنى أوضح، الدم لما يحتوي على نسبة عالية من الدهون بقى صعب دخوله لتغذية الخلايا. وكما نعلم جميعا أن الدم هو السائل الذي به يحيا جسم الإنسان، فإن كان هذا السائل نقي ونظيف تغذت الخلايا بشكل طبيعي وما يأتي مرض. أما إن حدثت بعض أو وجدت بعض المشاكل في هذا السائل العجيب اللي هو الدم، أثرت على الخلايا، لم تأخذ الخلايا حظها ولا حقها من المواد الغذائية والأكسجين. فأولى إن أردنا أن نرتب من الأعلى إلى أسفل نجد أن السمنة تؤثر على الشعر، تؤثر على البصر، تؤثر على الأسنان، تؤثر على الوجه، تؤثر على خلايا المخ. كتير من اللي عندهم سمنة، والبعض بيسمعني دلوقتي وبيأكد كلامي، إن كتير من اللي عندهم سمنة يحس إن هو عاوز ينام كتير. لا، ده ممكن يبقى قاعد مع الناس في مجلس في مكان عام ويغلب عليه النوم، ودي ظاهرة طبعا سيئة جدا. لما يكون جوايا إحساس إن أنا بهذه المشكلة وأنا بين الناس النوم بيغلب عليا، لا، ده أنا بيجيلي ناس تقول لي يا دكتور وأنا سايق العربية بشعر بالنوم، النوم بيغلبه وهو سايق، ودي مصيبة كبيرة. إذن زيادة وارتفاع معدل الدهون داخل الدم أدى إلى عدم أخذ الدماغ نفسه، وهو القيادة ورئاسة الجسم كله، حظه من الدم، فيشعر الإنسان بالنعاس، ودي مشكلة كبيرة جدا جدا. طيب لما نيجي ننزل لتحت شوية نجد أن السمنة تؤثر على الغدد في جسم الإنسان، وفي المقام الأول الغدة الدرقية، كذلك يؤثر على الرئتين فيحدث الإجهاد مع كل حركة، وهذا تحميل زائد على الرئتين. لما الرئتين دايما مش واخدة حظها من الأكسجين
والدم الطبيعي النقي هيؤدي إلى مشاكل كثيرة ووخيمة في جسم الإنسان. ناخد فاصل ونكمل مع حضراتكم. العربيات أسعارها غالية وكل يوم في الطالع. على فكرة ده مش إعلان عربيات، ده إعلان عن مرض بيعاني منه عدد كبير في الوطن العربي، وهو مرض السمنة. جسمك تخين وبتفكر كتير وبتقابلك مشاكل كتيرة قوي ونفسك تشتري عربية واسعة، يبقى قدامك حل من الاتنين: يا تشتغل بقية عمرك عشان تكمل فلوس عربية تقضيك، يا الحل الأسرع والأكيد مع الدكتور ماجد بحر. ما تفكرش كتير. مجموعة أعشاب دكتور بحر دي خاصة بالتخسيس، مجموعة من أعشاب طبيعية نقية 100% بدون أي إضافات. هذه الأعشاب آمنة في الاستخدام وأكيدة في النتيجة. الأعشاب من شاي وكبسول بتؤدي إلى إذابة الدهون من الداخل، وتعمل كذلك على تنشيط الأعضاء الداخلية زي الكبد ليذيب الدهون، وكذلك الكليتين لإضرار الماء الزائد. بالإضافة كمان عندي إن هي بتنشط وتحفز الأجهزة الداخلية، فترفع كفاءة الجهاز المناعي وترفع كفاءة الطاقة الذاتية لأعضاء الجسم، وبتنزل الوزن من 8 ل 12 كيلو بإذن الله. اتصل لتحصل على 90 باكت شاي زائد 90 كبسولة زائد عبوة كريم 200 ملي، فقط 299 جنيه زائد مصاريف الشحن. استنى، منتجاتنا لسه ما خلصتش، لأن مع الدكتور ماجد بحر منتجاتنا كتير. للاتصال من مصر للاتصال من الجزائر، للاتصال من المغرب، للاتصال من الإمارات. أعزائي المشاهدين، رجعنا لحضراتكم بحول الله وقوته نستكمل موضوع السمنة. زي ما بقول لسعادتكم ولحضراتكم عموما، السمنة بتؤثر على كل خلية في جسم الإنسان. أنا في رأيي السمنة مصيبة كبيرة جدا، ومش معنى مصيبة إن احنا نخاف منها بالدرجة الأولى أو بالشكل الكبير ده، ولكن نضع جوانا عزيمة إن احنا لازم نتخلص من هذه السمنة، لازم وبعزيمة قوية وإرادة حديدية أن ننهي هذه الجرامات وهذه الكيلوات من هذه الدهون والماء داخل الجسم. لازم ناخد وقفة، مجموعة من الخطوات من خلالها نقدر نتخلص من وزننا الزائد. طيب ازاي؟ انا مش عاوز اصعب الموضوع، انا بجد الموضوع في منتهى السهولة. عاوزة تخسي، عاوز تخس، حط ايدك في ايدي، قول لي يلا واحنا نبدأ. خليك تخس بمنتهى السهولة ومفيش اي اثار جانبية. يعني ايه مشكلة الاثار الجانبية؟ هي مشكلة كبيرة. كتير من الناس بيخافوا من اساليب التخسيس او ان هم يبدأوا في عملية تنزيل وزنهم، بيدخلوا في مشاكل صحية كتيرة، منها تساقط الشعر، انخفاض مستوى الهيموجلوبين اللي هي الأنيميا، فقر دم، الحاجات ديت. بل هناك من يصاب بالذبحة الصدرية بسبب الأسلوب الخاطئ. ركزوا معايا، بسبب الأسلوب الخاطئ. عاوزين ناكل ونشرب، نعيش حياتنا بشكل طبيعي ومفيش أي مشاكل. عاوزين نعيش صح، نعيش حياتنا، نتعاون بشكل طبيعي علشان نتخلص من السمنة. بنقول هناك أمور لابد للإنسان إن هو يتبعها علشان وزنه ينزل. لازم للإنسان أن يتعود على هذه الأساليب الجديدة. ومعانا اتصال
معانا الو، السلام عليكم. السلام عليكم دكتور ماجد، معايا والله. اهلا يا فندم، مين معايا؟ معاك فرج من امبابه يا فندم. اهلا بيك يا استاذ فرج، اتفضل. والله يا دكتور انا بعاني من السمنه يعني، ومسبب لي مشاكل كتير قوي. ايوه، الوزن كام يا استاذ فرج؟ الوزن 130. 130. وعمر حضرتك؟ 32 سنه يا فندم. 32 سنه؟ ايوه. طيب والله يعني لو وصفه، انا تاني مره اشوف حضرتك يعني، كنت بقلب في قنوات كده فشفت حضرتك النهارده دلوقتي، فعاوز وصفه بس يعني للتخسيس. وهل فعلا يعني الاعشاب ديت، حضرتك بتتكلم في طب الاعشاب، هل الاعشاب ديت مفيده في التخسيس ولا لا؟ نعم. وهل عند حضرتك يعني في وصفه او منتج معين يعني؟ ماشي، حاضر، هرد على حضرتك. ماشي يا فندم، شكرا. شكرا للاستاذ فرج. الاعشاب من الاخر بتعالج مشكله السمنه وبمنتهى السهوله وبمنتهى السرعه، ولكن المهم والضروري على الانسان اللي عاوز يتخلص من هذه الجرامات او هذه الكيلوات من الوزن الزائد، عليه ان يختار ان يدقق ممن يحصل على الاعشاب. الاعشاب ذات فوائد عظيمه، الاعشاب تؤتي بنتائج رائعه، ولكن علينا ان نمعن ونتحرى من مين اخد الاعشاب، منين اجيب الاعشاب. الاعشاب لها نظام في جمعها وفي اعدادها وفي تقديمها لحد ما توصل لحضراتكم. الاعشاب منها ما يحتوي على مواد حارقه ومذيبه للدهون. الاعشاب منها ما هو محسن للهضم. الاعشاب منها ما هو منظم ومعدل لافراز الهرمونات داخل الجسم. الاعشاب منها ما هو مفيد في مشاكل. معنا اتصال. السلام عليكم. عليكم. السلام عليكم. ايوه دكتور ماجد معايا؟ ايوه يا فندم، اتفضلي. ايوه يا فندم. مين معايا حضرتك؟ مدام رشا معاكي دكتور. مدام ايه؟ مدام رشا معاكي. اهلا بيك يا مدام، اتفضلي. اهلا بيك يا دكتور. دكتور لو سمحت كنت عايزه استفسر من حضرتك يعني عن موضوع التخسيس يعني. ازاي؟ ايه المشكله اللي عند حضرتك؟ المشكله اللي عندي ان انا عندي بطني يعني عايزه انزلها، واستعملت حاجات كتير وما جابتش معايا نتيجه. البطن بس يا فندم؟ نعم؟ البطن بس؟ البطن والارداف حاجه بسيطه، بس البطن هي اللي مش كبيره عندي يعني. طب لو قلنا الوزن كام كيلو، تقدري تقولي لي كام؟ الوزن 85. 85. والطول؟ الطول 168. 168. عندنا 13 كيلو، 12 كيلو زياده كده. طب العمر حضرتك؟ ايوه. عمر حضرتك؟ 27. اخر مره انجاب بالك قد ايه؟ حوالي سنتين. سنتين. ايوه. طيب حاضر عينيا. السمنه جات لك بعد الولاده على طول ولا كانت قبل الولاده؟ لا، كانت قبل الولاده حاجه بسيطه، وبعد الولاده زادت قوي يعني، بس عملت حاجات كتير وما عملتش معايا اي نتيجه يعني. عينيا حاضر. في اي مشاكل صحيه عند حضرتك؟ لا مفيش اي حاجه. تاخديش اي ادويه لاي مشاكل صحيه تانية؟ عندي بس باخد ادويه السكر بس، دي كل حاجه. ادويه سكر؟ بتاخدي انسولين ولا حبوب؟ باخد انسولين. انسولين. ربنا يعافيك ان شاء الله، ونعالج لك كمان السكر، وتتابعينا في حلقات السكر ان شاء الله. شكرا. والله يا دكتور يعني يا ريت في عند حضرتك حاجه يا ريت يعني. باذن الله، ربنا يعافيك ان شاء الله. تابعينا بس، وهناخد رقمك من الكنترول ونتابع معاك ان شاء الله. شكرا يا مدام رشا، واهلا بيكي ان شاء الله. وسعدنا باتصالك. ان شاء الله. شكرا. والله موضوع مهم جدا جدا. كتير من النساء عندنا بتشتكي، خصوصا بعد عملية
الولادة زيادة الوزن. زيادة الوزن بعد الحمل عند النساء مشكلة كبيرة جدا جدا. أولا كتير من نسائنا بيلجأوا لعمليات الولادة القيصرية، مما يؤدي إلى صعوبة. معنا اتصال تاني. السلام عليكم. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لو سمحت يا دكتور، انا المدام عندي وجسمها مليان شويه. طب اتعرف بسعادتك الأول. معانا مين؟ معاك يا فندم احمد من المنصوره. أهلا بيك يا أستاذ أحمد. اتفضل. حضرتك المدام عندي وزنها 85 كيلو. أيوه. وطولها تقريبا 165. أيوه. زياده شويه. المهم ان انا جربت لها حاجات كده ووصفات كتيره جدا عشان التخسيس، بس كان شعرها بيقع كتير قوي. أثناء الحاجات ديت كان في تساقط للشعر. استخدام المنتجات دي فكان شعرها بيقع. تمام. ففي حاجه انها تقدر مثلا تنزل وزنها بنجاح وفي نفس الوقت ما يحصلهاش مضاعفات او شعرها يقع زيك. عينيا حاضر. طب في أي مشاكل صحية عندها بتاخد لها أدوية؟ لا ما عندهاش اي مشاكل صحيه ثانيه. عينيا حاضر. ماشي يا أستاذ أحمد. شكرا يا أستاذ أحمد. شكرا. بصراحة أسئلة السمنة جميلة وبتحتاج الاهتمام مننا والتوضيح، لأن مشاكل بتنتشر في البيوت. أنا أعرف بعض الرجالة ما يحبش يشوف مراته تخينة خالص، لدرجة إن ليا صديق بقول لمراتي لو شفتك تخينة هتجوز عليكي، وأنا بضم صوته لصوته. وعاوزين نعمل حملة بعنوان لو وزن مراتك زاد اتجوز عليها. الموضوع غاية في الأهمية. معنى أن زوجتي وزنها يزيد بالشكل الزايد والملاحظ وأن هي ما تهمش بالعلاج، معلش، لكل إخواتنا وكل نسائنا ما تزعليش من الكلمة اللي هقولها، أنت مهملة. والإهمال إن كان في صحتك ومش قادرة تقفي معاه، لا، ده هيبقى في إهمال في أمور تانية كتيرة جدا جدا. دايما تحط في بالك إنك في عين جوزك لابد وأن تكوني أجمل النساء. لا تساعد الشيطان على زوجك أن ينظر لغيرك. كتير من النساء لابد أن تنتبه وتتيقظ لهذه المشكلة. لازم نهتم شوية بمشكلة السمنة. هناخد فاصل ونرجع لحضراتكم. النساء تابعوني عشان هتكلم كلمات خاصة جدا لكم علشان تخلصكم من السمنة دي نهائي إن شاء الله. العربيات أسعارها غالية وكل يوم في الطالع. على فكرة ده مش إعلان عربيات، ده إعلان عن مرض بيعاني منه عدد كبير في الوطن العربي، وهو مرض السمنة. جسمك تخين وبتفكر كتير وبتقابلك مشاكل كتيرة قوي ونفسك تشتري عربية واسعة، يبقى قدامك حل من الاتنين: يا تشتغل بقية عمرك عشان تكمل فلوس عربية تقضيك، يا الحل الأسرع والأكيد مع الدكتور ماجد بحر. ما تفكرش كتير. مجموعة أعشاب دكتور بحر دي خاصة بالتخسيس. مجموعة من أعشاب طبيعية نقية 100% بدون أي إضافات. هذه الأعشاب آمنة في الاستخدام وأكيدة في النتيجة. الأعشاب من شاي وكبسول بتؤدي إلى إذابة الدهون من الداخل، وتعمل كذلك على تنشيط الأعضاء الداخلية زي الكبد ليذيب الدهون، وكذلك الكليتين لإضرار الماء الزائد. بالإضافة كمان عندي إن هي بتنشط وتحفز الأجهزة الداخلية، فترفع كفاءة الجهاز المناعي وترفع كفاءة الطاقة الذاتية لأعضاء الجسم، وبتنزل الوزن من 8 ل 12 كيلو بإذن الله. اتصل لتحصل على 90 باكت شاي زائد 90 كبسولة زائد عبوة كريم 200 ملي، فقط 299 جنيه زائد مصاريف الشحن. استنى، منتجاتنا لسه ما خلصتش، لأن مع الدكتور ماجد بحر منتجاتنا كتير. للاتصال من مصر للاتصال من الجزائر
للاتصال من المغرب، للاتصال من الإمارات. أعزائي المشاهدين، ورجعنا لحضراتكم هنرد على الأسئلة المتصلين بيوجهوها لنا. الأستاذ تقريبا فرج كلمنا على مشكلة سمنة 130 كيلو. بصراحة ديت سمنة مفرطة، يعني وزن كبير ومشكلة كبيرة. لازم يا أستاذ فرج تقف مع نفسك من جديد. الأعشاب بتعالج زي ما قلت وبنجاح، بس ننتقي المصدر. طيب أفضل حاجة والمصداقية الأكيدة، معلش يعني أنا عامل مجموعة تخسيس دكتور بحر عبارة عن شاي وكريم وكبسولات بتقضي على السمنة بشكل جميل وطبيعي. ومعانا اتصال، هناخد اتصال. ألو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا، مين حضرتك معانا؟ معك محمود من ليبيا. أهلا بك يا أستاذ محمود، وأهلا بأهل ليبيا جميعا. خير الحمد لله، الله يبارك فيك يا دكتور. اتفضل. أنا بيدي وزني 110. نعم. أنا مسبب لي مشاكل واجدة، يعني بنعاني في العلاقة الزوجية، في العلاقة الزوجية. أعمل لك ضعف جنسي يعني؟ تمام. وعندي المدام يعني 170 كيلو طولها، وزنها يعني طول 170 ووزنها حوالي 75 كيلو يعني. طب هي كده المدام ما يبقاش عندها وزن كتير زيادة، هو 5 كيلو، ومع النساء خصوصا في الوزن الطويل ده ما يأثرش. بس بالنسبة للمشاكل الزوجية يعني في عند حضرتك حل لا؟ إن شاء الله. عبارة عن إيه؟ سرعة قذف ولا ارتخاء وضعف انتصاب؟ أيوه ارتخاء. ارتخاء، عينيا حاضر. يعني حسيت إني بذلت مجهود عالي جدا. بتحس بسرعة ضربات في القلب؟ يعني ضربات القلب بتبقى عندي واجدة حار. لا عينيا حاضر. تابعني يا أستاذ محمود، وإن شاء الله برد عليك وبقول لك الحل الأكيد بإذن الله. وبالنسبة للسمنة يعني بدي يعني جربت أنظمة غذائية واجد، وتابعت دكاترة رجيم واجد، ما في طريقة يفيدني هذا. لا إن شاء الله بقول لك تعمل إيه، وإن شاء الله وكيلنا في ليبيا موجود عنده المنتج بتاعي، بس تابعني بس أوضح لحضرتك إزاي وهو إيه. ماشي. طيب السؤال الأخير معلش بعد منك، يعني أنا بدي أدورت عليك. اتفضل تحت أمرك. بالنسبة لحصول المنتجات، يعني كيف نحصل عليها منتجات حضرتك؟ الحصول على المنتجات عندنا وكيل في ليبيا، أرقامه هتنزل وتقدر تتواصل معاه، وأي تقصير تبلغنا وإحنا بنتابع وكلائنا في كل الدول بإذن الله. يا ريت والله، بارك الله فيك يا دكتور. الله يبارك فيك، مشكور يا أخويا، وسلامنا لأهل ليبيا جميعا. تسلم، الله يخليك. الله يكرمك. معانا اتصال تاني. قطع الاتصال. زي ما قلنا زيادة الدهون أو زيادة السمنة في الجسم بتؤدي إلى مشاكل كتيرة، منها على سبيل المثال زي ما شفنا الأخ محمود من ليبيا أدت إلى ضعف جنسي. غالبا هنجد صورتين واضحتين للضعف الجنسي عند صاحب السمنة، يا إما سرعة قذف، وهيكون سببها أن السمنة أثرت على الكليتين وزادت الأملاح، فهنجد الإنسان ده عنده زيادة في الأملاح بسبب ضعف الكلى، واللي أضعف الكلى هو زيادة الوزن أو السمنة. طيب الشكل الثاني اللي هو الارتخاء، وسببه عدم وصول الدم الكافي إلى الأعضاء التناسلية أو إلى الأعضاء الطرفية، إلى العضو الذكري، وعليه بيشعر الإنسان إنه غير قادر على ممارسة الجنس بشكل طبيعي، بل هيدخلنا في مشكلة تانية، وأنا دايما بقول يا ريت نبعد عنها، اللي هي موضوع إن ناخد منشطات جنسية. وغالبا صاحب السمنة بنجد هذه السمنة تؤثر على القلب، ومعنى إن هي تأثر على القلب يعني لما هياخد أي منشط هيجد أثر وخطورة على هذا العضو الغالي على جسم الإنسان. معنا اتصال.
الو السلام عليكم. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. دكتور ماجد معايا؟ ايوه يا فندم، اتفضلي. مين؟ مساء الخير. اهلا بيك، مساء النور. ازيك وازاي صحتك؟ بخير والله يا فندم، الحمد لله. ايوه دكتور، عايزه بس استفسر عن حاجه. اتفضلي. انا عندي 25 سنه. طيب نتعرف باسم حضرتك؟ الو. فاديه. نعم. منين حضرتك؟ اسم الثلاثي؟ لا، الاسم والبلد بعد اذنك. قاعدين فين؟ بلدك منين يا مدام؟ من اكتوبر، 6 اكتوبر. اهلا وسهلا بيك يا مرحب. ربنا يخليك يا رب. ده بك. عايزه بس استفسر عن حاجه. اتفضلي. انا عندي 25 سنه. ايوه. وانا يعني انا عندي 25 سنه. نعم. وانا بعاني من مشاكل في جسمي بعد ما جبت العيال. مشاكل ايه؟ انا عندي 3 عيال. اهلا، وربنا يبارك لك فيهم يا رب. ربنا يخليك يا رب. بس عايزه اشوف يعني اذا كان في حاجه عندك يعني تنفعني، عشان عندي مشاكل في بطني بعد ما جبت العيال، فصار عندي يعني كثير ترهلات. بطني كبرت. بطنك كبرت. وعندي كمان الارداف، وعندي كمان صدري، يعني عندي مشاكل في صدري وعندي الارداف، فصار عندي كثير ترهلات. نعم. عايزه اخلص من الحاجات دي يعني. طيب حضرتك بتاخدي اي ادويه؟ لا. تاخدي موانع حمل؟ طب حاضر، تابعينا حضرتك وان شاء الله اقول لك على العلاج. ربنا يخليك. شكرا يا مدام، مع الف سلامه. اتفضلي. للاسف وقتنا خلص. بوعد مدام فاديه وكل اللي اتصلوا نرد عليهم في الحلقه اللي جايه ان شاء الله. طبتم وطابت اوقاتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.